السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا أحباب؟ إن شاء الله تكونوا بخير. تبعوا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا، وإلا كان شي سؤال كتبوه لي في التعليق وانا غنجاوبكم ان شاء الله. هنا دابا كنجمعوا الثوب هنايا بهاد الطريقة هذه بحال هكذا. هنا كنديرو الطرسان، كنديرو الطرسان هو الاول، وعاد كنطيحو الحاشية بهاد الطريقة هذه بحال هكذا، وكنمشيو بهاد الطريقة هكا، يعني كنتمو غاديين وكنقادو الثوب، تمو غاديين نقادو الثوب بهاد الطريقة، يعني كنطيحو حاشية على اليمين وحاشية على اليسار، فهمتي، بهاد الطريقة هكا. شو يعني كنتمو غاديين بحال هكذا، وكنشدو الثوب بهاد الطريقة هكا باش ما يتكمش لينا. ملي كنوصلو هنا يعني كندورو، فهمتي، بهاد الطريقة، يعني كنجيو من الاتجاه المعاكس بحال هكذا. يعني هذه هي الطريقة ديال الجميع ديال الهابطة ديال الجلابة، بهاد الطريقة كنجمعوها بحال هكا. هنا كنقطعو الطرسان بهاد الطريقة هكا، كنعاودو نلصقوه، كنلصقوه وكنعاودو نطلعو بهاد الطرسان عاوتاني. دابا درنا جوج طراسن، دابا كنطلعو بحال هكذا بطرسان، وغادي نعاودو نهودو عاوتاني بطرسان اخر، يعني غيوليو عندنا هنا 4 طراسن. كاين اللي كيدير دابا الهبطة كيدير ليها دابا 4 طراسن بهاد الطريقة هكا، وكاين اللي كيبغي يدير ليها 6 على حسب. حنا دابا غنديرو ليه 6 طراسن، هما دابا 4. عاوتاني غنعاودو نلصقو الطرسان بهاد الطريقة هكا، وغادي نطلعو بطرسان بحال هكا. هذه هي الشدة ديال الطراسن، هي هذه باش ما يتراكبوش لينا الطراسن فوق بعضياتهم. كنمشيو بهاد الطريقة هكا، واللي كنوصلو هنا كندورو بحال هكا، كنزقي البرا وكندور. هنا عاوتاني كنهود بطرسان، يعني دابا هنا ولاو عندنا دابا 6 طراسن هنايا. دابا 6 طراسن كيجيو زوينين دابا بحال هكا، يعني كتغطى ديك الزادية ديال الجلابة، الزادية كتغطى ما كتبقاش باينة، كتغطى مزيان وكيجيو عاطين منظر. هانتوما دابا الطريقة هي، انا نزيد نقرب لكم هنا مزيان باش تشوفوا داكشي. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك والاشتراك في القناة باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. ولا كان شي سؤال كتبوا لي في التعليق.